السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم في قناتكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنصاوبوا الحرشه في المقله ديال الخبز ثقيلة. عندنا نص لتر ديال الحليب ما يعادل 2 الكيسان ونص، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا كاس ديال سنيده، قشور ديال الليمونه وحده هكا، خميرة الحلويات ما يعادل 14 غرام، 2 بيضات. انا هنا المقله دايرة فيها شوية زيت غندهنها، الا عندكم الزبدة من الاحسن دهنوها بالزبده. غناخد السميده الرقيقة غنرشها في المقله باش ديك الساعة ما تلصقش ليا الحرشه ديالي. داكشي الشاط ديال السميده كنردو للسلافه ديال السميده كما كتشوفوا. نسيت ما قلت لكم السميده، عندنا نص كيلو ديال السميده، دائما نص كيلو ديال السميده مع نص لتر ديال الحليب. ناخذ خميره الحلويات مع 2 اكياس 14 غرام، كاس ديال السنيده، قشور ليمونه وحده. نخلطوا النواشف هما الاولين. غنخويو دابا السوائل، نديرو 2 بيضات، كاس ديال الزيت، ملي خلطنا دابا كلشي غناخدو الخلاط الكهربائي وغنحطو في داك الخليط ونطحنوه مزيان. راه ضروري البنات من الماكينة، راه الا ما كانش هذا الخلاط ما تخلطوش بيديكم وتخويو في المقله، ضروري من الخلاط. من بعد ما خلطنا دابا كناخذوا المقله ديالنا وكنخويو فيها داك الخليط. قلت لكم البنات كتجي جارية بزاف، خاصها تجي جارية. ودائما ديروا نص كيلو ديال السميده رقيقه مع نص لتر ديال الحليب، ما تزيدوش في الحليب وما تزيدوش السميده، زيدوهم قد. ودابا كنكونوا déjà شاعلين الفران، شاعلينه من التحت، انا عندي ديال الغاز. غنخشيو المقله الفوق والعافية عليها من التحت ناقصه بحال الطياب ديال الكيكه، ونخليوها حتى طيب ونجبدوها. هنا البنات منين خشينا المقله ديالنا في الفران غنوجدوا واحد ال sirop باش غنسقيوها من الفوق. عندنا كاس ديال الليمون ونص كاس ديال السنيده، نخلطوهم ونحطوهم فوق العافية يطبخوا شوية حتى يتعسلوا واحد شوية، ما يبقاوش جارين وما يتعسلوش بزاف. واللي ما بغاش يدير هاد ال sirop بيستغنى عليه ماشي مشكل، تقدروا تدهنوا بال confiture ولا بالعسل ولا باي حاجة. كما شفتوا البنات هنا طابت الحرشه ديالتنا، كتجي طالعه وكتجي زوينة بزاف. هنا داك ال sirop اللي صوبت ليها هو باش غنسقيها، ما درتوش ال sirop دهنوها بال confiture ولا العسل اللي عندكم. عندي شوية الكوك هو باش غنفينيها في الاخر، تقدروا تفينيوها حتى باللوز ولا بالكاوكاو ولا باش ما عجبكم، لكم هي حرية الاختيار ديك الساعة ملي كطيب. دابا ندوزو باش نقطعوها، انا غنقطعها مورصوات مثلثين، نتوما كما عجبكم بغيتو تقطعوها قطعوها، بغيتو تقطعوها مربعات قطعوها، بغيتو تقطعوها معينات قطعوها كما عجبكم. انا عجبتني هكا غادي نقطعها هكا. من الاحسن نبدا ديروا لها هاد ال sirop ديالها حيت كيجي داك المذاق ديال الليمون زوين فيها احسن من ال confiture ولا العسل. ديالنا هي واجدة، كتجي طالعه ورطبه وكتجي زوينة بزاف، كتجي حمراء من كل الجوانب ديالها. وبصحتكم وبراحتكم، واللي ما مشتركش القناة يتابونا عندي.